كالعادة نرحب بكم في قناة كونت إيكو في فيديو اللي غادي نشوفو فيه لو غون ليفر إي لا بالونس. فلا بأس نديرو تذكير في تنظيم المحاسبة العامة لورغانيزاسيون كونتابل اللي تتكون على الشكل الآتي: لو جورنال تابعها لو غون ليفر إي لا بالونس. كذلك نذكروا بالتسجيل اليومي للعمليات في الجورنال واللي خصنا نسجلوا فيها 4 المعلومات: تاريخ المعاملة، رقم الحساب، والصيغة المستندة المؤيدة للمعاملة. مثلا تنديرو لي بيلي لاشا دي مارشانديز، تنديرو لي مونطون تتكون عندنا كريدي اي ديبي. وكذلك نذكروا بالكونت شيماتيك اللي تياخد حرف تي. على اليمين تنديرو كريدي وعلى اليسار تنديرو ديبي. في الوسط تنديرو نيميرو اي نو دي كونت. إلا كان عندنا ديبي كثر من الكريدي تتكون عندنا سولد ديبيتور، ولا كانت عندنا الكريدي كثر من ديبي تتكون عندنا سولد ديبيتور. نشوفو le grand livre. La définition. Le grand livre rassemble les comptes de l'entreprise classés dans l'ordre des plans comptables et établir à partir des écritures comptables enregistrées au journal. تجمع le grand livre حسابات شركة حسب ترتيب دليل بلان كونتابل جينيرال، وينشئ من السجلات المحاسباتية أي لي كونت شيماتيك. chaque compte fait apparaître أي كونت خصو يكون عندنا لو سولد دو ديبي دو لا بيريود، يعني السولد باش بدينا العملية. لو كوميل دي موفمون، يعني اما تتكون ديبي او لا كريدي. لو سولد على فان دو لا بيريود، يعني الرصيد المتبقي. La balance. La balance est un document comptable non obligatoire qui présente la liste de tous les comptes utilisés au niveau du journal et du grand livre selon la disposition des plans comptables. La balance واحد وثيقة محاسباتية تتسرد جميع الحسابات المستخدمة في الجورنال وفق البلان كونتابل جينيرال، وتتنقسم إلى 8 أعمدة كما تنشوفوا. في العمود الأولاني نيميرو دي كونت، تابعو انتيتيلي دي كونت العنوان، تابعو سولد دو ديبار هذيك الرصيد اللي تيكون عندنا الأولي في ديبيتور وكذلك في كريديتور. كاين موفمون، كاين واحد الحركية اللي تتكون عندنا ديبيتور أو كريدي. في الاخر تنديرو سولد دو فان دو بيريود اللي تتكون اما ديبيتور او لا كريديتور. هادشي غنشوفو في واحد ليكزيرسيس ان شاء الله. فاصل وسنعود. لتحميل جميع دروس المحاسبة العامة ودروس الاقتصاد فقط زوروا الموقع konteiko.com. كما تشاهدون مجموعة من دروس المحاسبة العامة مكتوبة بطريقة ملخصة، وكذلك دروس الاقتصاد. دابا غادي نشوفوا هذا التمرين واللي غادي نشوفوا فيه كل عمليات المحاسبة تقريبا: لو بيلون، لو جورنال، غران ليفر، لا بالانس. لا سيتياسيون كونتابل دو لونتربريز فرح كريي في لو 12/1/2020 et la suivante. Installation technique 50 200. Fonds commercial 600 000. Construction 2 150 000. Matériel de transport 700 050. Matière première 80 000. Banque 120 000. Compte postal 50 000. Durant de l'exercice 2020, effectuer des opérations suivantes: achat des matières premières des fournisseurs RIDA 25 000. واحد على جوج réglé, يعني نص réglé par la banque et le reste à crédit.
كذلك في payer achat de 10 ordinateurs 3500 par l'unité 20 000 réglés par la banque et le reste à crédit sur 18 mois. كذلك le vent crédit de produits finis au client Samir. Facture 38 000. Alimentation de la caisse pour la banque 40 000. Chèque bancaire. Paiement en espèces des frais d'entretien 2500. Loyer commercial de magasin 8500. Pièces de caisse. Travail à faire. Établir le bilan 12/1/2015 et terminer le montant du capital. Enregistrer l'ensemble des opérations dans le journal de l'entreprise. Reporter l'enregistrement des opérations au grand livre. Établir la balance. ملاحظة غادي تشوفوا هاد العمليات بلا ما ندخلوا لاطيبية حتى نشوفوها في فيديو آخر إن شاء الله. اول حاجه غادي نديرو البيلون اللي تيكون على هذا الشكل الباسيف بالمونطو ديالو على اليمين وعلى اليسار كاين لاكتيف بلي مونطو ديالهم تيكونوا على هذا الشكل فينانسمون بيرمانون كابيتال بروبر اكتيف immobilisé corporel fonds commerce immobilisé corporel construction كذلك outillage matériel de transport في l'actif circulant عندنا matière première وفي trésorerie active عندنا la banque en chèque postal في التوتال نورمالمون خصهم يكونوا قد بحال التوتال باسيف قد التوتال اكتيف في لو جورنال دو لونتربريز كما تشوفوا تنديروا اول حاجه تنديروا اللي عندنا اللي كاينين في البيلو كابيتال وتندخلوا اللي عندنا في لاكتيف فون كوميرس كونستركسيون ماتيريال دو ترونسبور ستوك لا بانك عاد تندوزو لي زوبيراسيون اللي دارت لاشا مارشانديز خلصنا بلا بانك وفو كريدي فورنيسور غيدا تنغوبورتيو تنديرو المونطو تنغوبورتيو باش نديرو في ورقة أخرى باش نبداو بيه في ورقة أخرى الغوبورت يكون عندنا هنا الفوق عاوتاني تنكملو لي زوبيراسيون اللي عندنا ماتيريال دانفورماتيك شريناه بلا بانك فورنيسور دي موبيليزاسيون اللي بقات كريدي 15000 لتحت عاوتاني فون برودوي فيني الكليان سامي عندنا لا بانك اليمونتينا لا كاس ديالنا في لو 18 مارس عاوتاني عندنا لا كاس خلصنا بها لوتروتيان اي ريباراسيون لوكاسيون اي شارج لوكاتيف هنا عندنا الكرون ليفر اللي فيه لي كونط شيماتيك تنبداو في كلاس 4 اللي فيه الفورنيسور اللي فيه سولد كريديتور 12500 من بعد تندوزو للكلاس 6 و 7 علاش ما تندوزوش للكلاس 5 تنخليه هو الاخر حيت لي مونطو اللي تيكون عندنا في الكلاس 4 و 6 و 7 هما اللي غنديروهم في لا بانك بالكاس و كونت بوستال دوزو الكلاس 6 فيها لاشا مارشانديز سول ديبيتور 25000 فيها لوتروتيان اي ريباراسيون فيها لوكاسيون وكلاس 7 فيها فون برودوي فيني في الاخر تنجمعوا هذاك الشيء عندنا اللي تخلصات بلا بانك وكذلك اللي تخلصات بلا كاس والكونت بوستال تلقاو في لا بانك عندنا سولد ديبيتور اللي فيها 47500 وفي لاكاس سولد ديبيتور كذلك اللي فيها 29000 وفي كونت بوستال اللي فيها 50000 نشوفوا لا بالونس اللي فيه 6 كولون فيه الأولى نيميرو الكونت تابعو لانتيتيلي دي كونت سولد دي ديبار موفمون سولد فان دو بيريود
واللي تنجيبوهم في التتبع بالنسبة لي كونط اللي تيكون عندنا الأول هو الكابيتال. تتبعو fournisseur immobilier, fonds commerce, construction, matériel et outillage, matériel de transport, matériel l'informatique, stock, matière première, client, fournisseur, banque, caisse, compte postal. ومن بعد تندوزو الكلاس 6 اللي فيها l'achat matière première, l'entretien, réparation, location et charges locatives. من بعد تندوزو الكلاس 7 اللي فيها لي فون مارشانديز، وتنديرو التوتال لتحت اللي تيكون عندنا. مي تندخلو لي مونطون عندنا اللي تيكونوا في سول ديبي هما الاولانيين. من بعد تنديرو هذاك الا لاحظتو مثلا بحال ماتيريال لانفورماتيك 35000 كانت عندنا في الديبي، دخلنا حتى الموفمون. ما كانش عندنا شي سولد قبل، مي حتى الموفمون فهاديك الحركيه ديال لونتربريز ملي تحرك وشرا لانفورماتيك عاد دخلناها. وبقات عندنا في الاخر سولد فان د بيريود هي نيت 35000. غادي وريتكم غير بالنسبه للموفمون اللي تيوقع، وتنسجلو كاع لي مونطو ديالنا في لا بالونس، وفي الاخر تنديرو ليهم توتال وتيكون على هذا الشكل. هذا هو اللي عندنا في هذا الفيديو ان شاء الله. شكرا والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.